السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم على خير وبخير بصحة جيدة ان شاء الله. في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم في المثال اللي عندكم شي صبيبيط ولا شي صنيدله في المثال ديال الدان وباغيين تنقيوها وما عارفين كيفاش تنقيوها، ما بغيتيش توصلوا الماء لان لو وصلتوا الماء غتخسر. الا خليتوها هكاك ما مزيانش لانها كتشد الغبرة دغيا، كتخرجي على برا كتغبر، كتدخلي كتولي مغبره وما كتعرفيش شنو كديري شنو غديري. بلا ما بلا بونجا عندي لكم واحد الوسيلة، واحد الطريقة سهلة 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 بزاف البنات. من اليوم الى خسرات لكم هاد الشيته ديال السنان صافي غترميوها، بل ما ترميوها تحتفظوا بها لان غديروا فيها بزاف ديال الاستعمالات. هاد الشيته ديال السنان هادي هي باش غتنقيو هاد الصبيبي ديالكم ولا الصنيدله ديالكم ديال الدان، غترجع كتشعل كيف ما شفتوا معايا هنايا. ها نتوما هاد الصنيدله هادي عامرة بالغبره، ها نتوما كتشوفوا معايا، نتوما شوفوا الغبرة كلها عامرة بالغبره، ها نتوما كنت محتفظة بها كلها عامرة بالغبره. واش نقيها معكم تولي بحال جديدة. ها نتوما هادي نقيتها، هادي نقيتها، ها نتوما هادي نقيتها واخا هكاك باقي ما تنقاتش مزيان، نبدا نعاود ليها ثاني الحكان ثاني. ها نتوما كتشوفوا معايا، كتاخذوا هاد الشيته ديال السنان ديالكم صافي كتبداو تحكوا بهاد الطريقة هادي، ما كديروا لا ما لا والو، ما كديروش الماء نهائيا البنات، ما تقربوش ليها الماء، ما تقربوش الماء نهائيا. صافي كتحكوا بهاد الطريقة هادي، نتوما تشوفوا الغبرة هنا، من بعد غنحك من الفوق ومن بعد ان شاء الله نحك لداخل ان شاء الله. كتحكوها بهاد الطريقة هادي بشوية بشوية عليكم، وكيف ما قلت لكم الماء ما توصلوش ليها الماء بصفة نهائية. ها نتوما كما كتشوفوا معايا، ها نتوما كيف ما كتشوفوا، ومن بعد كتنقف حتى لداخل. ها نتوما من الغبرة اللي فيها لداخل بهاد الطريقة بشيته ديال السنان ديالكم. ها نتوما كتشوفوا راه البنات كترجع كتشعل البنات، كترجع بحال تقول يلاه شريها، يلاه تقولي يلاه شريها، يلاه جديدة. ها انتم شوفوا البنات، شوفوا كيفاش ولات. ها انتم وبالنسبة لهنا البنات تقدروا تحكوا مزيان بالشيته ديالكم، ولا في المثال شي كلينيكس، في المثال كلينيكس كتاخذوه كديروا فيه هذاك الجيل ديال الجيل باش كتغسلوا يديكم، كتديروه صافي كتحيد بسرعة لان الجيل كينشف دغيا ماشي بحال الماء. ها نتوما ونفس الطريقة بالنسبة للصندال الاخرى، نفس الطريقة البنات كدوزو بشوية بشوية عليكم باش ما تخسرش لكم الصندال ديالكم ولا فيها شي décoration ما تحيدش. صافي كدوزو بهذه الطريقة البنات، ها نتوما راه بسرعة وكتنقى لكم بسرعة، وبالاخص العيالات اللي كيكونوا غاديين للخدمة في الصباح وما عندهمش الوقت انهم يجلسوا ينقيوها ويعاودوا يتسناو حتى تنشف وعاودوا ثاني يلبسوها. بالشيته ديال السنان ديالكم صافي غتنقيو وتخليوها ترجع كتشعل البنات. ها نتوما شوفوا النتيجة البنات، شوفوا ها نتوما شوفوا النتيجة، شوفوا ها نتوما. انتم البنات كنتمنى ان الوصفة عجباتكم ونالت الاعجاب ديالكم، ما كنتمنى منكم واحد like واخا يكون على صغيور والتعليقات ديالكم حتى مرحبا بها كيف ما كاينه، واللي عندي شي تساؤلات مرحبا بها. كنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.